للعرايس اللي بيجهزوا بيتهم وعايزين ستاير باسعار رخيصه او تند باسعار رخيصه. احنا هنا في مينا البصل، تقريبا يعتبر ده ارخص محل بيبيع في سوق الجمعه، قريب من سوق الجمعه، من ارخص المحلات اللي بتبيع ستاير وقماشات. يعني زي ما انتم شايفين القماشات شكلها حلو، والمحل مشهور جدا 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 في مينا البصل عند سوق الجمعه. انتوا اسالوا على احمد خيري وهم هيدلوكم. هندخل كده نشوف المحل ونعرف من صاحب المحل. احنا دلوقتي جوه المحل، في محل احمد خيري، ودي القماشات الموجوده عندنا، كل انواع القماش. صباح الخير. او ممكن تقول لنا بس الانواع ايه اللي موجوده؟ ده جلد بينفع في التند وبينفع في الستاير. تمام. ده جلد مستورد، ده جلد مصري. تمام. ده بيستخدم لايه؟ شيزلونجات. فإذا بلغنا أجلهن فلا جناح عليكم في أشكال مختلفة أهي. ده القماش بتاع زمان اللي احنا مش بنلاقيه دلوقتي، صح؟ ودي نقشات جديدة أو رسومات جديدة ليه مختلفة، نقدر نعمل منها شماسي. بتعمل منها شماسي دي للبحر؟ وكراسي للبحر. طب كويس والله. وممكن في التراسات أو في البلكونات أو اللي عنده جناين تحت البيت ممكن يستغل يعمل كرسيين وشمسيه في الجو ده في الكورونا، تبقى حلوه قوي. وبتعمل في بين باج. انا سمعت ان انتوا دي الستاير الشفافه دي ليها سمك معين ولا عندك كذا سمك؟ ليه؟ سمك بيكون نص مللي و8 من 10 و1 مللي و2 مللي. ولا تعزفوا ده جلد الماني. ده حلو قوي. ده للتند الماني، يمشي للتند ويمشي في الباركينج. ده لو انت بتعمل تنت نفسها. ايوه. طب ده حلو، افكار كويسه. لو حد عايز يعمل تنت قدام باب البيت عنده او حاجه، الجلد ده مناسب. انتوا بتصنعوا التنت نفسها يعني؟ ممكن حديد وكل حاجه. طب والله ده حاجه كويسه. لو في صور هنبقى نحطها لهم ممكن. لا جناح عليكم. طيب عندكم ايه تاني؟ انا حد قال لي ان انتوا عندكم بين باجز. وبيبقى في بين باجز اسعارها حلوه. مقاس معين. ده الناس كلها من عندكم هنعمل له خصم. طب كويس. ده في خصومات اهو، في خصومات هيعمل لنا خصومات ان شاء الله. خصم من 10 ل 30%. تمام. اي حد هيجي من القناه يقول ان هو جاي من القناه، وفي خصومات من 10% على حسب المنتج اللي انتوا هتشتروه. وطبعا هو هيتوصى بيكم يعني احسن حاجه. طيب هناخد منك الصور ونحطها لو في بين باج، ونحط الصور موجوده في القناه. ماشي، شكرا ليك. والمحل احمد خيري، العنوان بالظبط اول سوق الجمعه عند مينا البصل، وش جامع ابو علفه. جامع ابو علفه. وش جامع ابو علفه. هتنزل عند اسم مينا البصل، يبقى هتكسر من عند الاسم يمين. لو جاي من ناحيه الجمرك يبقى ينزل على الترام وهيكسر شمال. تمام. عندنا ابو علفه. يبقى هنا عندنا في التنت الخارجيه للبلكونات، وعندنا بنعمل شيزلونج وبنعمل الشماسي والبين باج، وفي التند الشفافه، والتند اللي ممكن نعمل منها حاجات مختلفه. لو انت عندك قدام العربيه عايز تعمل خيمه او اي حاجه تداري بيها، تبقى حلوه جدا. وانتوا والشيلات الارضي بتاعت المربوعه، ولو عايزه تعملي شيلات للشقه. طب حلوه قوي الفكره دي. لو شيلت وبين باجز للشقه بالديزاين اللي هم عايزينه، ممكن حد يجيب لك وانت تنفذه. طب حلو جدا. ماشي، شكرا ليك. شكرا. مع السلامه. دي تجربتي مع محلات صناعة قماش اللي بيستخدم في التنت وفي المظلات، ولو حد بيحب ان هو يعمل بين باج. محلات احمد خيري موجودة في مينا البصل، واخدت صور منه وفرجها لكم. دي الصور اللي هو عملها، وانا مبسوطة جدا ان احنا عندنا في مصر بنعمل الخامة والكواليتي دي. وهو بيقول لي ان الصور دي من الطبيعة، مصورها بكاميرا كويسة. صور للبين باج باشكاله، وممكن المظلات والشيزلونج، وكمان بيعمل خيمة للعربيات بره في الجناين والباركينج. فأي حد تبع القناة بيكون ليه خصم 30%. هيقول له ان هو من قناة تجربتي سيل سالي، ليه خصم بيوصل لحد 30%. والكواليتي موجودة اهو. هم عندهم عمال بيركبوا بره في الاماكن اللي انتوا عايزينها. ولو حد عنده تصميم عايز ينفذه بيديلهم الصورة وهم بينفذوه زي الصورة بالظبط. بس فما ننساش نروح محلات احمد خيري ومع تجربتي. وشكرا ليكم، وسبسكرايب ولايك للقناة وتابعوها دايما، وباي باي.